السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين. بما أن رانا في رمضان، ربي إن شاء الله أيامات ويدخل علينا رمضان، حبيت ندير لكم مشروب ولا jus تاع الموخيطو. نبداو على بركة الله. واش عندنا؟ عندنا gobelet، هذا عصير الليمون على بركة الله. عندنا gobelet سكر ولا 100 غرام سكر. عندنا هذه حفنة هكذا تاع النعناع، غسلناها مليح ونحطوها معاهم. وزيد عندنا لتر ماء. وهذه الوصفة أقسم بالله غير قريتها في ورشة العصائر، هذه الوصفة الأصلية. تحبوا تزيدوا الكمية ولا تنقصوا الكمية كما تحبوا، والسكر اختياري. أنا عطيتكم على حسب واش قريت في الورشة. عندي 100 غرام سكر، واللي يحب يزيد ولا اللي يحب ينقص على حسب الذوق. نحطوهم تجانسوا مع بعضاهم، ترحاو مليح حتى يتجانسوا. وهكذا المخيط تاعنا ساجي. نحطوه في كأس تقديم. ها فيه كأس تقديم. تحبوا زيدوا له les glaçons، واش تحبوا زيدوا له. وما تنساونيش ب les j'aime، بال partage وب les abonnements، وبصحتكم. نتمنى تجربوه وتردوا لي بالخبر.